بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ ده فيديو قطعة من فيديو يعني بتاع الخبيث ده بتاع يوم شم النسيم. معلش الفيديو نصه اتمسح مع كذا فيديو تانيين، يلا قدر الله وما شاء فعل. فأنا جبت لكم الخبيث مع إن شاء الله مع تخزين الفاصوليا الخضراء وورق العنب. فنبدأ بالصلاة على النبي كده. وأنا هنا كنت بدخل الدقيق. أنا بعمل رقاق يا جماعة. الرقاق ده بيبقى زي العيش، بس ده بيبقى أحلى وبيبقى خفيف في الأكل. أنا هنا حاطة زيت، وحطيت معلقتين سكر ومعلقة الملح، وحطيت اللهم صل على النبي لبن رايب ومية دافية. هنا الزيت أنا حاطة دول معيار 3 كيلو دقيق ونص. حطت لهم كوباية زيت، كوباية زيت حلوة يعني. وده انا كنت عجنتهم الحمد لله. ما لقيتش حد يصورني وقت العجين، فده بعد ما خلصت عجين هنسيبه بقى يخمر. لازم يخمر، لازم. ده كان ما شاء الله العجين، كانت العجينة حلوة وطرية وجميلة جدا. هاخدها بقى ونطلع فوق السطح، علشان انا بقول لكم اهوت. باي، وحطوا لايك يا جماعة، والنبي تفاعلوا مع القناة بتاعتي واتفرجوا على الفيديوهات، يا رب تعجبكم. هنا انا كنت بقرص على السطح، بقرص بدقيق عادي. ما فيش دلوقتي بتهيألي دقيق ذرة، ما بسألش اصلا. انا بشتري دقيق بلدي. بجيب دقيق بلدي بشتريه، وبحب اخبز بيه. بحبش الدقيق الفاخر في الخبيز. الفاخر اللي هو بيبقى في الكحك، البسكوت، الكيكات. والله حتى القرص، اخر مره كنت انا عامله معاكم الفيديو كان القرص والله العظيم بدقيق بلدي، والله بدقيق بلدي. قولوا لي ايه رايكم فيها؟ طالعه احلى من دقيق الفاخر. فانا قرصت العيش اهوت اخلصه. وهناخد، لأن كنت عامله لقطات بقى علشان ايه كنت منزله توضيب الفسيخ والاكل والخيار والبصل، وكنا مظبطين وعاملين بطاطس. يلا الحمد لله. واتمسح معاه فيديو تاني وفيديو تالت يلا خير. فنصلي على النبي كده يا جماعه، وقولوا لي ايه رايكم في الفيديوهات بتاعتي، ويا ريت تتفرجوا عليها وتكملوها للاخر. قولوا لي ايه رايكم في صينيه الجلاش اللي انا كنت عاملاها لكم الفيديو اللي فات. يا رب تكون عجبكم وتجربوا. العيش ده بيبقى جميل جدا جدا. انا يعني الخبزه دي خبزت منها، اكلنا منها يومها، واللي بقى كيسته وعنته في الفريزر. بنزله بعد كده والله العظيم ثواني بيبقى بره، ويبقى طري جدا وطعمه جميل. هتحبوه. والاحلى من العيش اللي بيجي من بره. اهو ده متبطط، بقى مبطط صغير، وانا باخده اكمله بالدرجه زي ما انتوا شايفين كده على المطرحه. وبكمله في الفرن بقى ارهاق يعني. والله العظيم بيبقى تعب جدا. ما شاء الله العيش كله كان طالع كده، انتوا شايفينه في الحله اهو. ما شاء الله والله كله طالع كده، بس هما كانوا عايزينه ايه تخين شويه. هنا بقى انا هعمل الفاصوليا الخضراء. الفاصوليا الخضراء كان فيه مقطع بس اتمسح، كنت انا وانا بقطم الفاصوليا. واحنا كلنا يعني عارفين ان هي بتبقى طريه وبتقطم بسرعه. فانا خلصتها، دول كيلو ونص. هكيسهم على 3 اكياس. دي كانت باتت في التلاجة بقى. انا ما لقيتش حد يصورني وقت ما عملتها. كنت صورت اللقطة قبل ما اعملها، وما لقيتش حد يصورني انا وانا بعمل. انا حاطه دي حلة مية هتغلي، بس مية من غير اي حاجة، من غير ملح ولا اي حاجة. والحلة التانية دي مية ساقعة، الحلة الكبيرة مية ساقعة دي، من غير اي حاجة برضو. مية ساقعة فقط لا غير، مية بتغلي ومية ساقعة. بتطلع بقى عشان تخزنيها وتبقى كويسة ما تبوش. بتطلع من السخنة على الساقعة على طول، فبتاخد صدمة. فبتفضل خضرة زي ما هي ما شاء الله. بتطبخيها بعد كده بتبقى زي ما هي خضرة. انا هنزلها دلوقتي كلها واطلعها بالمصفى برضه، احطها في الحلة التانية. تفريزها سهل جدا جدا جدا. انا عندي بيعشقوا هنا الحاجات الخضراء، بحبوا الفاصوليا، بحبوا البسلة.
كنت انا عامله لكم فيديو للبسله والله جميل، وكان بالليه وللاسف اتمسح، ليه خروف واتمسح. زعلت شويه بس يلا قدر الله ما شاء فعل. اهو على طول انا بشيلها اهو على طول، ما بتقعدش حاجه، انا بنزلها في الميه اللي بتغلي على طول وبشيل، لان انا مش عايزه لا اسلقها ولا هطبخها، انا عايزه عينها، عايزاها بس احتفظ بالخضار بتاعها. فهو انا شلتها اهو، حطها في الميه الساقعه. صلوا على النبي يا جماعه كلنا ونوحد الله. اه انا على فكره كنت سبتها شويه في الميه الساقعه، ما شلتهاش على طول، كنت بوريها لكم اهي زي ما هي جامده زي ما هي، ما تغيرش فيها حاجه، انا كده بحتفظ بس بخضر. وعلى فكره كنت جربتها قبل كده من غير ما اسلقها، من غير ما اديها منزلها في ميه سخنه او كده، وعينتها وكانت جميله. دي بقى انا وريت لكم وهي في اكياس وظبطتها. هنا بقى انا عملت ورق العنب في ورقه، لفيته في ورقه. هنا المروحه كانت معكساني كل ما اعمل الورقه تطير، كل ما اجهز الورق يطير. اهو هلفها برم كده، تبرميها جامد اهي، كانك هتعملي السندوتش لابنك او بنتك ورايح المدرسه اهي. ولفتها في ورقه واشيلها على جنب. دي للي ما عنده، دي طبعا يعني موجود عندنا كلنا، عندنا اولاد الحمد لله، وربنا يدي اللي ما عندوش ويعوض اللي ما جابش يا رب. الورق بقى موجود في البيت على طول، المدارس وكده. ف الطريقه يعني عشان متقولش ما عنديش اكياس وما عنديش ومش عارفه ايه وكلام من الكلام ده، لا. الورقه موجوده اهو، عملت لكم بالورقه. ودي بقى للي هي اللي شفتها طريقة جديدة بالعنق بتاعت ورق العنب من فوق. العود ده بتعملي الورق سوا ببعضه وبتطبق على بعضه وبتربط العنق دي، بتتربط العواد دي، وبعدين ما تسلقيها بتقصي المجموعة دي كلها بتاعت العرق اللي فوق ده بالمقص قبل ما تشتغلي. دي انا عجبتني الطريقة دي لانها بتريحك بعد كده اما بتيجي تحشي. يعني ممكن تسيبيها لما تسلقي وبعدين تغسلي الورق وكل حاجة، وتيجي قبل ما تحشي تقومي قصاها كلها مرة واحدة بالمقص. اهي انا وريتها لك اهي، بس انا للاسف نسيت ان انا اربطهم، المفروض ان هم يتربطوا عشان يبقوا سهلين عليك. انا لفيت اهو بستريتش، ادي الطريقة بتاعتي اللي انا بعمل بيها على طول. الاسترتش بتبقى سهلة وبعينها من السنة للسنة، والاسترتش بيحافظ عليه. والورق جميلة برضو بتحافظ لو في مكان مش بتفتحي وتقفلي على طول. اهو انا وريتك دي ودي، دول بقى نص كيلو انا عملتهم، شلتلها لك اهو في جنب. ودول عملوا لي اللفتين الحلوين دول، اللي هما العادي بقى اللي زي اللي انا كنت عاملاه في فيديو المحشي. ودول اللي معمولين كده عادي بالعروق بتاعتهم ويتقصوا بعد كده. ودول اللي في ورقة الكراسة. هجمعهم كلهم مع بعض وان شاء الله اكمل تخزيني بقى بكمية تانية. ويا رب يكون الفيديو عجبكم، ما تنسوش تصلوا على النبي.